رحنا دروك في ال rayon تاع الامازون، رحنا ماشيين من هنا direct، ها direct توصل لكولومبيا. تعالى. وهكذا غادي نخرجوا من ايكيتوس وندخلوا لكولومبيا. رحنا عاد في ايكيتوس، شدوا ال bateau live live live. Hola, buenas. ¿El bote sale acá? Para la frontera? Sí, para la frontera. Sí. Dale, gracias. Yo رحنا وصلنا هنايا، هما الناس كلشي راه متكي كما راكم تشوفوا. ال bateau ها من يخرج، كلشي راه يخرج السلعه، هما يخرجوا السلعه مع تفرى ال bateau اللي غادي يجي يدينا. هما الباطوات كاملين هنايا. اوف بوف بوف بوف. خوكم وصل شوية بكري، قال لك خصك توصل ساعة قبل، ولكن يعني حاسس غادي يدير ال retard. دايما كاين ال retard هنايا كما العاده. مرحبا بكم vlog جديد، معكم خليل كما العاده. اليوم اخر نهار، البارح كما شفتوا كنا نوجدوا راسنا باش نقطعوا ونخرجوا اخيرا من بيرو بعد ما دوزنا فيها تقريبا شهر. دوزت معنا الساليه واحد ال bon تاع l'aventure، موراها انا كملت طلعت فوق، زدت طالع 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 طالع، درنا هواكاتشينا، راكم شفتوا الحلقات تما. موراها طلعنا ليما، مور ليما طلعنا directement هنايا الايكيتوس. صراحة الناس قالوا لي خاصك تمشي لهواراز، ولكن خوكم صافي ما فيه اللي يزيد يدير لي hike لا يجعل شي بركة. هي هذيك جينا هنايا ضربنا واحد 40 ايام في الامازونيا، راكم شفتوا الحلقات هادو اللي خرجوا هاد الايامات التوالا. ودروك صافي الله يجعل شي بركه، جاء الوقت اللي غادي نشدو فلوكا، لا غادي نشدو bateau كبير normalement مع تفرى ال bateau، ولكن غادي نستناوه نشدو bateau باش ندخلوا ليتيسيا. ليتيسيا هي واحد المدينة جاية في كولومبيا، اول مدينة في كولومبيا، وغادي نقطعوا la frontière بال bateau. عمرني درتها اخوان واخواتات، اليوم غادي نديروها ان شاء الله. غادي نمشيو ونقطعوا بال bateau، عندنا شي 15 ساعة تاع ال train تاع الطريق. غادي نوريكم ال bateau كي داير الاخر، نطلع لكم vlog ال bateau اليوم باش تشوفوا الصوالح كي دايرة والمغامره كي دايرة. هي التيكيه بعد اللي البارح شحال حنا ندابزو باش نشريوها، اخيرا شرينا التيكيه. هي هذيك غادي ندخلوا نوصلوا ليتيسيا ان شاء الله، وديك البلاصة منطقة حدوديه جاية ما بين صبروا نوريكم، منطقة حدوديه جاية ما بين البيرو والبرازيل وكولومبيا، وكاع les bateaux كيفوتوا تما باش يدخلوا لكولومبيا ولا يمشوا للبرازيل. واليوم حنايا غادي نختاروا ال destination تاع كولومبيا وغادي نبديو مغامرة تاعنا تما. المهم مغامرة جديده، مرحبا بكم في هذه الحلقه، معكم خليل مباشرة من ايكيتوس، مباشرة من بيرو. بارطاجي معك حياتي كل نهار. It's every day. خو هو انا خونا يدير ال checking، هو ال bateau اللي غادي يدينا يقطعنا غابه الامازون باش نوصلوا للحدود مع كولومبيا، سميتها زوي اليكسا. كتجيو هنايا واحد ال port سميتو غانسو ازول باش تعرفوا الصوالح كي دايرة. غانسو ازول توصلوا لل port، هذا هو ال port راكم شفتوه كي داير. ديروا ال tour وديروا ال checking وطلعوا في ال bateau، هذا هو اللي كان. كنت نتسنى شي bateau يكون طويل بزاف، ساعة يبان في bateau صغير. المهم ما عليناش، هم كيشرجوا السلعة عليها. شفتوا ولا بحال ال CTM وجدا كازا كيصيفطوا الصوالح وغادي يشرجيو كاع هادشي. والله الا هنايا ال logistique transportation داكشي خطر، ما كانش زعاق، وهو كاع البشر اللور راكم تشوفوا. المهم هاد ال bateau كما راكم تشوفوا كيوقف في الطريق، يعني كاين شي ناس كيشدوا ال bateau كيهبطوا في الطريق، وكاين اللي غادي يمشي direct لكولومبيا. المهم هاد ال bateau عنده واحد ال capacité تاع 80 واحد تقريبا. المهم واحد غادي يطلع هنايا وغادي يكسل بالليل ان شاء الله. الطريق عندنا مع 5 نشدوا الطريق ونوصلوا غدا الصباح مع 9 الصباح، يعني غادي نعسوا في ال bateau غير في كرسي وصافي. غادي ندخلوا ونوريكم الصوالح كي داير. إي على مغامرة على مغامره، داكشي authentique live، ما كان لا كذوب لا والو. شو خونا واش راه هاز. بوف. شكرا. Son asientos libres؟ Sí؟ Vale. Asiento libre. Asiento libre. Vale. هذه هي صافي، تعطيه التيكيه يكوش سميتك. حاضر خليل، اين انت؟ انا حاضر. كتجي تطلع دروك هكا ولا hermano، طلع هنايا وقال لك تكا فين ما بغيت. الدراري ال plan الزين خصنا نتكاو. واو داو كاع البلايص هادو. Son ocupados؟ Sí. واو ها هو ال plan هنايا، غادي نريح في هالبلاصه تك باش نجبد رجلي. اللي جاي يتكا حدايا يدبر راسه ما عليها. قلعوا ال sac كما كتشوفوا، ال sac راه ثقيل. هنايا دائما حاضر ال drapeau تاع المغرب، ها هو حاضر معانا هنايا، كرة جميلة. برو نمشي نضرب فيكم دورة في ال bateau، ما حد الدورة عاد خاوي. ها هو ال bateau قداش، والله الا ال bateau يبان مليح. حيت بنادم يرقد هنايا. هما هنايا الطواليطات، هذه اختنا راها توجد، هما الكوزينه، صحاب القص، باقي بلايص اللور. اللور الصدع بزاف. جيكم زين plan باش نتكاو بلاصتنا قبل ما يجي شي واحد ينقق عليا. مرحبا بكم في حلقة جديدة هنايا شو نقطعوا في ال bateau. Let's go. رحنا في دروك طوبيس، راني جاي نقول لكم رانا في ال bateau. ال bateau قلع قلع بال retard. صبروا صبروا نوري لكم بنادم فراهم تكي هذه تموت. ¿Qué tal, hermano? ¿Puedo pasar, sacar, grabar una video? Sí, está bien. Gracias. خونا راه طالق، خونا راه طالق التلفازة هو ال pilote. Hola, hermano, ¿qué tal? Todo bien. الدراري ها هو، شو شو شو، خونا راه متكي هنايا وعلى منظر. رحنا في الامازون، تعقلوا هذا الربع عام اللي فات كنا جينا هنايا دوزناها في الامازون. ها رحنا دروك في الريون تاع الامازون، رحنا ماشيين من هنا direct، ها direct توصل لكولومبيا. ها تبرع معايا، ها بنادم متكي، شو على منظر، شو المنظر اللور تا هو اللي راه جاي با با با. ترى هادشي خطر. الاخوان الخواتات، خليو معكم واحد abonné هنايا لتحت. شو الصراحة راني مسافر، راني فرحان وراني مفرحكم معايا. Donc واحد abonné وواحد ال partage ما يتقام لكم والو، ما يتقام لكم والو. انا هادشي راه طالع عليا ميزانية. دراري اللي بغى يتابونا يتابونا، اللي بغى يبارطاجي الفيديو يبارطاجيها. معكم خليل مغربي، راه ناشط ومبرعكم حتى نتوما. غنوريكم داخل ال bateau حتى هو كي راه داير. ترى واحد الجو، شتي الجو تاع الصيف ملي يكون الجو زين، خز على من. نمشيو ندخلوا لداخل. تعقلوا قبيلة هنايا كاع هاد الجهة كانت عامره، هي دروك كانت عامرة بالسلعه، دروك راها خوات. هو بنادم هنا متكي، شوف ما بقاتش بلاصه، جاب كرسي، خونا راه متكي بكرسي، طز حشيها له ما يسافرش. ها هو جوج كراسة هنا، بنادم باين سوا كرسي احمر. طيب صحاب القص روحوا مشيو للور، تا هذا راه حط كرسي هنايا. هنا الصدع زيت كي قدام قبيلة. اوه المنظر، صدع، ولكن معليش. المهم انا غادي نخليكم، غادي نمشي نتكا شويه، نمشي لهيها. راه خرجوا منا، راه الصداع، راه الصداع. بنادم هذه راه متكيه في الارض، هاي كنتو شفتوها. واو على صداع اللور، شفتوا على منظر ولا؟ البارح كنا في كاع ديك الامازون لهيها، ترى عالم بالله بزاف. المهم اخوان الخواتات، كان معكم خليل هنايا مباشرة من bateau. بقى ما يدار، انا غادي نمشي نوجد لكم شوية فلوغات، راه عندي الخدمة ونوجد ال programme تاعي هنايا في كولومبيا باش نشوفوا واش غادي ندير، لحقاش راك عارف في كولومبيا شوية صعيبه. راه جاي عندي الدري صاحبي، غادي نفوتوا المغامرة انا وياه جميع، غادي نتبرعوا بلاتي عليك اصاحبي، غادي نتبرعوا كاملين وغادي نمشي نكمل لكم فلوغات بحال نوصل غدا ان شاء الله. غادي نوصل مع ديك 8 الصباح، donc غادي غير كنوصل لكم ندروبي لكم الفيديو باش تفرجوا لها، وموراها عندي الطياره. غادي نحاول نفيزيتي بكم المدينة اللي غادي نوصلوا لها، سميتها ليتيسيا، جاية في الحدود. الا بغيتو نقدر حتى في هذا ال vlog ولا في ال vlog تاع غدا نوريكم ال process من توصل، من يتبعوا لك ال passeport وكي دير تدخل باش اللي بغى يقطع. البارح كنت قلت لكم هاد ال billet كنت شريته ب 35 دولار باش رحنا قاطعين، وهكا راه عندكم المعلومه. غدا ان شاء الله غادي نوصلوا، غادي نحاول نفلوغي لكم باش تشوفوا ال process كي دير تطبع ال passeport وتجي داخل كولومبيا، وموراها غادي نجلسوا 5 السوايع في ديك المدينة اللي سميتها ليتيسيا، يعني المدينة الوحيدة اللي جاية في كولومبيا وجاية ما بين البرازيل والبيرو. Donc نحاول نطلع لكم vlog تما. المهم كان معكم خليل مباشرة هنايا من ال bateau، مباشرة في ال passage في ال couloir، هي الطواليت لهي الكوزينة ليها. غنكوبي ال vlog نمشي نخدم شوية وموراها نمشي نعس. نقول لكم حتى لغدا ان شاء الله، تصبحوا على خير. مغامرات ولا في سلسلة خليل هنا في امريكا اللاتينيه. دراري تصبحوا على خير.